السلام عليكم. في هذا الفيديو نقاش حول خطة المنتخب المغربي لمواجهة منتخب جنوب أفريقيا، فلا تنسوا الاشتراك في القناة حجيب أندرويد، وشكرا لكم جميعا. المعطيات اللي عندنا اليوم نتعرفوا على المنتخب ديال جنوب افريقيا والمسار ديالو في الدور ديال المجموعات بالوصول للمباراه ديال الثمن النهائي والمواجهه ديالو مع الاسود المرتقبه ان شاء الله. اول مباراه هوغو بروس بدا بلاعبين اللي هما اغلب منهم 9 لاعبين كيلعبوا في نفس الفريق ماميلودي سانداوز بنظام لاعب اللي فيه 4-4-2 بلا الطريقه اللي اعتمد عليها مع المنتخب ديال المالي. في البدايه ديال المباراه كان مسيطر مع المنعرج ديال التحول في المباراه. بيرسيتاو ضيع ضربه جزاء ونقالب عليهم الماتش وخسرات جنوب افريقيا ب2-0. ناخذوا المنطقه اللي كانت عندها قوه بالنسبه للمنتخب ديال جنوب افريقيا وكذلك المنطقه اللي عندها ضعف للمنتخب ديال جنوب افريقيا من خلال هذه المباراه. الجهه اليسرى هي اكثر منطقه فعاله المنتخب ديال جنوب افريقيا، والجهه اليمنى دفاعيا هي اكثر منطقه المنتخب ديال جنوب افريقيا عنده معها مشكل. التواجد ديال هذا اللاعب هذا اللي هو نفسه كيلعب في ماميلودي سانداوز، الصعود المتكرر ديال اللاعب كيخلي فراغات في الظهر ديالو اللي من شأنه على انه تكون عندهم نقطه ضعف. خصنا ولا بد نستافدوا من هذه النقطه ديال اللاعب مودول اللي ممكن انه حتى في المباراه ديال المنتخب المغربي يكون عنده الصعود المتكرر وبالمقابل يخلي منطقه عمياء فارغه في الظهر ديالو. نمشيو كذلك الخطه والتشكيل اللي اعتمد عليها هوغو بروس في المباراه اللي ربحوا بحال اللي كيشتغل دائما في الخدمات الهجوميه ديالو، لاعب اللي عنده حركه دائمه وطالب الكره في الظهر، خاصه انهم كيلعبوا اللاعب المباشر وكذلك كيلعبوا باسلوب اللاعب من البناء من الخلف. تونس نفس الجهه، هي الجهه اللي فيها المدافع الايمن، هي اكثر جهه كانت فعاليه وخطوره على المنتخب ديال جنوب افريقيا. فهذه الجهه خاصنا فعاليه ما كرهتهاش شخصيا، كون كانت عندهم ضعف في هذه الجهه هذه اللي فيها حكيمي وناحي وزياش فكنا نسهل علينا الماتش بحكم انه القوه ديالنا غادا تكون مقابل الضعف ديالهم، ولكن الجهه العكسيه اللي فيها خلل كنتمنوا انه سفيان بوفال عطية الله واي لاعب لعب في تلك الجهه تكون عنده فعاليه وناخذوا نقطه الضعف ديال المنتخب ديال جنوب افريقيا. نمشيو احد اللاعبين والمفاتيح ديال الفريق الجنوب افريقي اللي هو اللاعب موكوينا. بعيد سي محمد، اللاعب زياش يتدرب منفردا، غيابه قد يكون احتمال كيبقى وارد. واش غياب لاعب يعني كزياش، لاعب اللي كنبنيو عليه الفريق كامل، ياثر على مردود المنتخب المغربي اللي عنده مواجهه صعبه؟ وهي في الحقيقه ما كرهناش يكون حكيم زياش حاضر. المستوى ديال الحكيم زياش والعطاء ديالو خاصه مع النسخه ديالو مع وليد ركراكي مستوى اللي كبير هجوميا وكذلك دفاعيا، كذلك التاثير ديالو في المنظومه خاصه في نقطه القوه ديال المنتخب المغربي في هذيك الترابطات في الجهه اليمنى ما بين حكيمي وناحي. شاهدنا بالخروج ديالو في المباراه الاخيره ضد المنتخب ديال زامبيا، الجهه اليمنى اللي كانت هي من نقاط القوه واللي كنشتغلوا عليها بزاف الجانب الهجومي نقصات الفعاليه ديالها بالدخول ديال عدلي، ماشي بنقص مستوى عدلي او شيء ما يتعلق باللاعب عدلي، ولكن بفضل القوه ديال حكيم زياش كذلك الانسجام ديالو مع حكيمي وناحي والعدد الكبير ديال المباريات زائد حتى الشخصيه ديال حكيم زياش، لاعب اللي قائد ولو ما عندوش الشاره ديال القياده، لاعب اللي قائد فعلي. فكل خط عنده لاعب قائد فيه، مثلا ملي كنقولوا اللاعب رومان عثمان في ان شويه ديال التسرع، نحاول انني نسجل الهدف، انا اللي نكون نبرز ما يسمى بالاستراق في فن المسرح. الامور اللي تحدث عليها الاخ عثمان بصراحه واقعيه، وهو اللاعب كتكون عنده دائما رغبه جامحه على انه يبين ويوضح بانه يستاهل يحمل القميص ديال المنتخب ويفرض المكانه ديالو ويقنع المدرب ديالو. هادو اشياء ايجابيه لا تخلي التنافس على المركز في المنتخب المغربي والقميص عنده واحد الثمن اللي غالي بزاف. غير هو الشيء السلبي اللي ممكن اننا نتاثروا به، وهو اللاعب كيكون عنده التسرع وكذلك الانانيه في رغبه على اثبات الذات. فمازال الوقت هاد اللاعبين هادو ياخذوا الفرصه وعندهم السن ديالهم يسمح لهم، لانهم لما خدوش فرصه في المباريات ديال الكان هذه ياخذوها في المناسبات القادمه بحكم انهم لاعبين اللي في المستوى. فخص غير فقط الصبر. وبين قوسين الموضوع اللي بدينا فيه على حكيم زياش، بغيت نشير لواحد النقطه. حكيم زياش ثاني اكثر لاعب خلق الصناعه للفرص بمعدل. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.